من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع مرسل بالحق جاء نطقه وحي السماء مرسل بالحق جاء نطقه وحي السماء قوله قول فصيح يتحدى البلغاء قوله قول فصيح يتحدى البلغاء فيه للجسم شفاء فيه للروح دواء أيها الهادي سلاما ما وعى القرآن وطلع البدر علينا। अहबाब से गुजारिश है जो साथी ताउन करने से रह गए हैं उन तमाम अहबाब से गुजारिश है ताउन करके जाइएगा। ये तमाम आपके इलाके में आए हैं तो लिहाजा तमाम جد الغالي هنا طول انا الكلام ده حبيبي يا سيدي ونعم التشريف والله أقول طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا دعا لله داع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر نبيا ورسولا عربيا طلع البدر نبيا ورسولا عربيا ينشر القرآن نورا وضياء القدسيا ينشر القرآن نورا وضياء القدسيا ولكن بدنا حيارى وارتقبناه مليا فبدا اليوم جليا من ثنيات الوداع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع هاتي هادي الله هات يا نبي المعجزات هاتي هادي الله هات يا نبي المعجزات ليس للات مكان ليس للعزى ثبات وحد الله وواحد شملنا بعد الشتات وحد
أنت ألفت قلوبا شتاها طول الصراع طلع البدر علينا من ثاني